في يوم صيفي هادي خرجت مع ابنها عشان يقضوا وقت لطيف في الجنينة، بس اللي كان المفروض يبقى نزهة اتحول لكابوس. وبنبدأ مع سارة في يوم صيفي جميل. بتكون سارة خرجت مع ابنها الجنينة عشان يقضوا وقت حلو سوا، وكانوا قاعدين بياكلوا بطاطس وبيتكلموا عن أبوه اللي مات. سارة قامت تجيب حاجة من الشنطة وفجأة طيارة حربية عدت فوقهم، وده رجع ليها ذكريات مؤلمة من كمين عسكري كانت هي الناجية الوحيدة منه. في راجل في الجنينة خبط فيها بالغلط، بس سارة بحكم تدريبها العسكري ردت بعنف وقلبته على الأرض وكسرت مناخيره. لما استوعبت اللي حصل وقفت على طول. بعد 4 سنين راحت هي وابنها عشان يقدموا على فيزا شغل من القنصلية الأمريكية، وهم في محطة القطر وصل لها إيميل من صحفي بيقول لها إن الكمين اللي حصل في الجيش واتقال إن هو هجوم مفاجئ كان في الحقيقة مخطط من قادة عندها. بعت لها فيديو بيسألها لو تعرف حد فيه، بس لما شافته ما تعرفتش على حد، ولما بصت جنبها لقيت ابنها مش موجود. فضلت تدور وسط الزحمة لحد ما لقيته، وقالت له ما يبعدش عنها تاني. لما وصلوا القنصلية عدوا من تفتيشات أمنية كتير. بعد 3 ساعات من الانتظار الولد زهق وابتدى يجري في القاعة وطلب منها تلعب معاه، لكنها قالت له يقعد هادي. علشان تسكته راحت تسأل موظفة الاستقبال وقالت لها تاخده لملعب الأطفال، وفعلا سابته هناك ورجعت تنتظر دورها. وأول ما جت نمرتها جريت ترجع تاخده، لكن في الطريق شافت عاملة نظافة وست غريبة بيسلموا شنطة لبعض. الراجل أول ما شافها مشى بنظرة غريبة، ولما وصلت الملعب اتفاجئت إن ابنها مش موجود. فضلت تدور عليه في كل مكان لحد ما الابن قرب منها يسالها. قالت لهم انها فقدت ابنها وطلبت تقابل حد من خدوها المكتب إيريك مسؤول امني والجندي بتاعه. سابت لهم اللي حصل وبداوا يساعدوها في البحث في كل المكان، لكن بدون فايده. إيريك طمنها وقال لها انهم هيلاقوه، وبعت فرق بحث في كل المبنى. ساره افتكرت الست اللي شافتها مع الراجل، فاخدت إيريك للمكان وطلبت يفتح الباب اللي دخلوا منه، لكنه قال لها الباب ده ما ينفعش يتفتح. وقتها رجع الجندي وهمس لإيريك حاجه خلته يبص لساره بصدمه، وطلب يكلمها لوحدهم. قعدوا في مكتب وابتدى يراجع ملفها، واكتشف انها كانت في القوات الخاصه، لكن هي ما كانش يهمها الكلام ده، كانت عايزه تعرف اخبار ابنها. الجندي قال لها انه مفيش اي تسجيل دخول لابنها للقنصليه، وان اسمها بس هو اللي في قاعده البيانات. ساره ما صدقتش وقالت ان الابن شافها داخله مع ابنها، بس الجندي اكد انه شافها لوحدها. طلبت تشوف التسجيلات الكاميرات، ولما إيريك عرضها شافت نفسها داخله لوحدها ومفيش طفل جنبها. الدكتور اللي كان معاهم قال ان والدتها كانت بلغت ان عندها تروما بعد الصدمه، وانها ممكن تتوهم حاجات، بس ساره فضلت مصممه ان ابنها فعلا كان معاها، حتى لما الدكتور قال لها انها يمكن فقدته في محطه القطر. ولما فقدت الامل ان حد يساعدها، ساره كلمت والدتها وقالت لها ان القنصليه خطفت ابنها وبيحاولوا يغطوا على اللي حصل، بس الام ما صدقتهاش وقالت لها انها ممكن تكون بتمر بحاله من حالات الوهم. ساره قفلت السكه وقررت تاخد الامور في ايدها. فتشت الادراج لحد ما لقيت دبوس وفتحت بيبه بالمكتب. شالت الجاكيت وربطت شعرها عشان تمشي من غير ما تتعرف، وهي ماشيه في طريقها شافت لعبه ابنها مرميه على الارض، فده اكد ليها ان فعلا اتخطف. رجعت للمكان اللي شافت فيه الست العامله والراجل الغريب، ولما حاولت تفتح الباب لقيته مقفول، فطلعت من الشباك وابتدت تتسلق حيطان القنصليه. وهي بتحاول تنط على سلم دماغها خبطت في حديده ووقعت من على ارتفاع عالي. ما قدرتش تتسلق تاني، فقررت تدخل من بوابه تانية في البدروم. وهي بتحاول جوه لقيت باب مفتوح، واول ما دخلت ست غريبه هجمت عليها، بس ساره غلبتها. ساره سالت الست عن ابنها، فقالت لها انها ما تعرفش حاجه، وكانت هتمشي بس الست وقفت وقالت لها انها ممكن تساعدها بشرط تساعدها تهرب من المبنى. قالت لها انها اسمها أرينا وانها محبوسه في القنصليه من شهور، وانهم وعدوها بالحمايه وبعدين حبسوها. رجال الامن كانوا عارفين ان ساره هربت وبداوا يدوروا عليها بالكاميرات. ساره وافقت تساعد أرينا وقالت لها تبدا بوصف المبنى من جوه. قالت لها ان اول مكان لازم يفتشوه هو المخزن، وهما ماشيين في البدروم قابلوا ضابط امن وضربوه وخدوا منه كارت العامل بتاعه وكبلوه عشان ما يديش انذار. ساره حست ان الامور ماشيه بسهوله زياده عن اللزوم، فطلبت من أرينا يسرعوا قبل ما يكونوا بيقعوا في فخ. وصلوا للمخزن، وهناك ساره شافت لوحه عليها مواعيد خروج الشاحنات. لاحظت ان الشاحنه الجايه هتخرج 4 العصر، يعني ممكن ابنها لسه جوه. ولقيت لوكر عليه نفس شعار الشنطه اللي كانت شايلها العامله، وفتحته ولقيت نفس الشنطه، بس المفاجاه انها كانت مليانه مخدرات. خرجت جاري ومعاها أريانا ورجعوا لمكان أرينا عشان يخبوا الشنطه. ساره قالت لها انها بقت متاكده ان ابنها اتخطف لانه شاف صفقه مخدرات في القنصليه. قررت ما تساعدش أرينا في الهروب، وقالت انها لازم تواجه مدير الامن وتكشف الشبكه كلها، بس أرينا فضلت ترجعها تساعدها، وساره قالت لها مفيش طريقه للهروب، الامن قافل الدنيا. ساعتها أرينا شكت في نواياها وقالت لها انت كدابه ومجنونه، ودخلوا في خناقه. خلال الخناقه ساره طلعت فلاشه كانت أريانا مخبيها في هدومها وسالتها عن هويتها الحقيقيه. فجاه حد خبط على الباب، أرينا فتحت ولقيت رجاله بيهاجموها، وساره ساعدتها وهزمتهم بعد قتال عنيف. لكن وهم خارجين
الجندي ظهر فجأة ووجه مسدس لسارة، وهي بتحاول تشرح له إيريك جه من وراها وحقنها بمخدر ففقدت وعيها. بعد ما إيريك حقنها بمخدر، سارة فقدت وعيها وبدأت تشوف فلاش باك من أيام خدمتها في الجيش. افتكرت اللحظة اللي قابلت فيها جندي كانت بتحبه وعاشوا قصة حب سريعة نتج عنها إنها حملت بابنها، لكنها ما لحقتش تقول له لأنه مات في الهجوم اللي حصل على الفريق بتاعهم. لما فاقت لقت نفسها مربوطة في سرير بمستشفى جوه قنصلية، وإيريك والدكتور واقفين جنبها. قالت لهم إنها شافت مخدرات في القنصلية وإن ابنها اتخطف بسبب الصفقة دي، وكمان حكيت عن إريانا، بس الدكتور قال لها إن والدتها بلغت عن إن عندها اضطراب ما بعد الصدمة وإنها ممكن تتخيل حاجات مش حقيقية، وقال لها إنهم ما لقوش أي ست اسمها أريانا، وإن الست الوحيدة اللي كانت في البدروم أنكرت إنها تعرفها. إيريك عرض عليها تسجيلات وهي داخلة القنصلية لوحدها، ودخلت الملعب وهي لوحدها مفيش طفل معاها. حست إنها بتنهار، والدكتور قال لها إن يمكن دماغها بتلعب بيها وإن ابنها ممكن يكون ضاع منها في محطة القطر من الصبح. تاني يوم صحيت سارة ولقت أرينا قدامها وبتفك قيودها. قالت لها إن الأبنة بيلعب بيها، وإنها لما اتسألت عن المخدرات ما قالتش حاجة علشان حاسة إن في حاجة غلط. سارة كانت لسه مش مصدقة وفاكرة إن أرينا مجرد وهم من خيالها. ساعتها أرينا كشفت عن اسمها الحقيقي اللي هو اسم كيرا. قالت لها إن أبوها كان واحد من أغنى رجال الأعمال وكان بيتعامل في غسيل الأموال، ولما قرر يغير ولاءه السياسي قتلوا وحاولوا يقتلوها كمان. هربت للقنصلية الأمريكية وادولها وعد بالحماية مقابل إنها تديهم فلاش فيها معلومات ممكن تفضح قتل أبوها، لكن بدل ما يهربوها حبسوها. سارة لسه مش قادرة تصدق. وقتها كيرا مسكت مشرط وقالت لها لو أنا وهم هقطع إيدي، وساعتها سارة بدأت تصدقها. قرروا يهربوا من الشباك عشان يتفادوا الكاميرات. سارة قالت إنها عايزة تلاقي العاملة أو الراجل اللي شافتهم بيسلموا الشنطة، فراحوا على قاعة فيها مؤتمر واندسوا وسط الناس. كيرا كتبت بوست على شبكة الإنترنت الداخلية للقنصلية وقالت إنها لقت شنطة وطلبت من صاحبها يراسلها، وهم مستنيين. سارة قالت إنها أصلا جات القنصلية عشان تقدم على شغل في شركة أمنية كبيرة في أمريكا، كانت طالبة جنود متقاعدين وهي قدمت واتقبلت. وصلهم رد من الراجل صاحب الشنطة وقال لهم يقابلوه في الكافيتيريا، فطلعوا على السطح ومشوا عليه لحد ما وصلوا هناك. وفي الكافيتيريا سارة شافت إيريك قاعد مع بنته فخبت وشها. لما الراجل وصل سارة قعدت معاه وسألته عن ابنها، قال لها إنه يعرف مكانه بس لازم تديله الشنطة. بس سارة بتجربتها فهمت إنه بيكذب وبيستغلها، واكتشفت إنه موظف تكنولوجيا في القنصلية وبيهرب مخدرات عشان الفلوس. هددته تفضحه فوافق يديها كارت بيفتح كل الأماكن في المبنى، وقال لها تقابله بعد 20 دقيقة في حمام الرجالة، وسابها وخرج. وسارة رجعت تبص على الكافيتيريا لقيت إيريك لسه قاعد مع بنته، فقررت تخبي وشها أكتر. رجال الأمن في غرفة المراقبة لاحظوا حاجة غريبة بتحصل في الكافيتيريا، بس الراجل اللي بيساعد سارة بالشبكة وخلاهم يفقدوا السيطرة على الكاميرات، وقال لهم المشكلة هتاخد ساعة عشان تتصلح. إيريك قام وراح ياخد بنته، وسارة استغلت الفرصة ورجعت لطاولته وخدت لعبة صغيرة كانت بنته ناسياها. قالت لأرينا شكل موضوع ابني ملهوش علاقة بالمخدرات، إيريك بيحب بنته مش ممكن يكون متورط. بس أرينا قالت لها ما تثقيش في حد هنا. بعدها راحوا يقابلوا الموظف اللي بيساعدهم في الحمام واداهم الخريطة بتاعة المبنى وكارت الدخول، وقال لهم إن الشبكة وقع لمدة ساعة ولازم يستغلوا الوقت ده ويفتشوا المكان. سارة طلبت يعرفها على مكتب الجندي، وفعلا راحوا هناك وبدأوا يفتشوا. ما لقوش حاجة في البريد الإلكتروني، بس أرينا دخلت على ملفات الكمبيوتر وهنا لقت المفاجأة إن الجندي كان بيبعت لها عروض شغل مزيفة على أساس إنها مش شركة أمن في أمريكا علشان يخدعها وتيجي القنصلية. بس بعد ما دققوا اكتشفوا اللي عمل كده ما كانش الجندي شخصيا، انما في حد انتحل اسمه، والجندي كان مجرد اداة في المؤامرة. سارة قالت يبقى اللي ورا كل ده هو إيريك. دخلوا على الانترنت وبدأوا يدوروا على اسم إيريك، ولقوا انه كان في الجيش زمان واتنقل من افغانستان لباكستان. ساعتها سارة افتكرت الفيديو اللي الصحفي بعت لها، فتحت الايميل وبدأت تشوف الفيديو تاني، ولقيت فعلا ان إيريك هو الراجل اللي كان ظاهر في التسجيل وكان بيكلم واحد من الارهابيين اللي هجموا على فريقها. اتصلت بالصحفي وقالت له إيريك هو الراجل اللي في الفيديو. الصحفي قال لها كويس انك عرفتي الراجل ده، كان بيبيع اسرار الجيش وهو السبب في الكمين اللي مات فيه زمايله. أرينا قالت لها ان الجندي جاي علينا. الصحفي بعت صورة محسنة من الفيديو، قال لها تحاول تتعرف على الراجل اللي إيريك كان بيتكلم معاه فيه، لكن قبل ما يشوفوا الصورة كويس الجندي دخل عليهم فجأة. سارة مسكت الجندي وضربته في الأرض وهربوا بسرعة. هو جري وراهم وبينادي على الأمن. سارة استخدمت الكارت اللي معاها عشان تدخل قسم تاني في المبنى وقفلت الباب عليه. هربوا من السقف، وهناك سارة بدأت تحكي لها أكثر عن الهجوم اللي حصل على فريقها في أفغانستان وإنها الوحيدة اللي عاشت. أرينا فتحت اللابتوب وشافت الصورة اللي الصحفي بعتها. سارة أول ما شافت الصورة قالت ده الإرهابي اللي إحنا قتلناه في أفغانستان، يعني إيريك كان متعاون معاه. قررت سارة ترجع للمخزن، بس أرينا قالت لها تروح تبلغ السلطات. سارة قالت الوقت فات لازم أخلص الموضوع ده بإيدي. طلبت من أرينا إنها تدخل في أي عربية شحن خارجة من القنصلية وتاخد قطر لفرنسا ومنها للمكسيك
وهي بتشغل السواقين أرينا استخبت في الشاحنة، بس الأمن اكتشف سارة وبدأوا يضربوا نار. سارة رجعت جوه المبنى وفضلت تضرب في الأمن لحد ما إريك نفسه ظهر ودخل معاها في قتال شرس. هما الاتنين في حمام سباحة وإريك حاول يغرقها، وفي وسط القتال العنيف في حمام السباحة إريك كان بيحاول يغرق سارة، لكنها بحركة مفاجئة فكت نفسها وغمسته تحت المية، واستغلت لحظة ضعفه ووجهت له ضربة قوية خلته يتهزم. طلعت من المية بصعوبة وجت تاخد نفسها وجسمها كله بيترعش من البرد والتعب، لكن عقلها شغال ومصممة تكمل. طلعت تجري وراحت المخزن تاني، وهناك لقيت ان واحدة من الشاحنات لسه ما خرجتش. فتشت حواليها وسمعت صوت، خافت وجريت ناحية الصوت. فتحت باب صغير في جنب العربية ولقيت ابنها جوه مربوط. كانت لحظة من انفجار المشاعر، حضنته بكل قوتها ودموعها نازلة، بس في نفس الوقت ملامحها قوية. هي دي الأم اللي قلبها كان بيصرخ طول الفيلم ومحدش مصدقها. فكت ابنها وخرجت بيه من المخزن، لكن وهما ماشيين لقوا رجال الأمن جايين عليهم. وفجأة رينا ظهرت، كانت لسه مهربتش ورجعت تساعدهم. قدرت تفتح باب خلفي باستخدام الكارت وساعدت سارة وابنها يهربوا من القنصلية. وأخيرا وبعد ما خرجوا من المبنى سلموا الفلاشة للصحفي، واللي بدوره سلمها للسلطات الدولية. الملف اللي على الفلاشة كان فيه معلومات خطيرة جدا بتكشف تورط إريك والجندي في شبكات تهريب ومؤامرات عسكرية، وكمان بيع معلومات حساسة للإرهابيين. اتقبض على كل اللي اتورطوا وفتحت تحقيقات كبيرة، وتوفرت الحماية لأرينا عشان تدخل أمريكا وتحصل على لجوء. أما سارة فطلعت في مؤتمر صحفي وقالت القصة كلها، وضحت اللي حصل والكل صدقها. أخيرا ابنها رجع لحضنها وهي خدت حقها وحق زمايلها اللي ماتوا في الهجوم من سنين. وبكده بتكون بطلتنا سارة مش بس دي محاربة. ومش دايما اللي بيقولوا لك انت مجنون يبقى عنده حق، اوقات تكون بتشوف الحقيقة وهم اللي مش عايزينك تشوفها. باي، سلام.